السلام عليكم ورحمة الله. بهذا الفيديو راح يتم فيه شرح عن السعال وأدويته وعن الحالات اللي ممكن تيجي على الصيدلية وبرضه عن أنواع السعال. نبلش نحكي عن أنواع السعال. في نوعين للسعال، هم سعال جاف بيكون خالي من البلغم والسعال الرطب. السعال الرطب شو بيميزه إنه بيكون في الحلق بلغم. طب لو أجاني شخص على الصيدلية بده علاج طبيعي للسعال، شو أنا ممكن أحكي له؟ بحكي له أكيد في عندك العسل بيعمل على ترطيب الحلق، وشرب السوائل الساخنة، وكمان استنشاق بخار الماء أو بإضافة مناثول إله، وأكيد الزنجبيل من أهم العلاجات الطبيعية للسعال، وبرضه الغرغرة بماء مالح وتناول الثوم والبصل. وهسه رح نحكي عن حالات السعال. أول إشي رح نبلش فيه جميع حالات السعال الجاف. أول حالة رح نشرحها طفل عمره تحت السنة بعاني من سعال جاف. كيف ممكن إني أقدر أساعده؟ بصرف له أي دواء بيحتوي على البيتوميريت فقط، مثل السينيكود دروب. وتاني حالة رح نشرحها اللي هي شخص بعاني من سعال جاف وبزيد عنده السعال بالليل، علما إنه هذا الشخص ما بعاني لا من الضغط ولا من البروستات. كيف إني ممكن أقدر أساعده؟ بما إنه المريض ما بيعاني لا من الضغط ولا من البروستات، فمسموح إنه ياخد مادة كلوروفينرامين وبسيودوفيدرين. طب إحنا ليه قررنا نعطيه مادة كلوروفينرامين أو بسيودوفيدرين؟ أول مادة لأنه بيعاني من حساسية، بزيد عنده سعال في الليل، فمنعطيه تركيبة الكلوروفينرامين، والبسيودوفيدرين لأنه بيكون معاه احتقان في الأنف. طب إحنا ليش قررنا إنه نعطيه دواء للسعال بيحتوي على الكلوروفينرامين وبالسيودوفيدرين؟ لأنه السعال عنده بيزيد في الليل، فإذا السعال كان بيزيد عنده في الليل فمعناته فيه تحسس، فبنعطيه مادة مضادة للتحسس ومضاد للاحتقان. ففي دواء للسعال بيحتوي على هاي المواد جميعها فبنعطيه مثل النكاف واليونيفيد دي ام والهاستو تشيلدرن كاف والكوليدكس واليونيفيد اكسترا. ثالث حالة رح نشرحها واللي هي شخص بيعاني من سعال جاف وبزيد عنده بالليل، علما إنه بيعاني من ضغط وبروستات. كيف إني ممكن أقدر أساعده؟ الحالة اللي شرحناها قبل كانت عكسها، كان ما بيعاني من ضغط وبروستات، أما هاي الحالة هو بيعاني من ضغط وبروستات. فشو الحل؟ الحل إنه نبعد عن مادة البسيودوفيدرين لأنها غلط لمريض البروستات والضغط، بترفع الضغط وبتأثر على البروستات بشكل سلبي، فبنصرف له بهاي الحالة دواء برونكيلر، هو آمن لمريض الضغط والبروستات. رابع حالة رح نشرحها واللي هي شخص بيعاني من سعال جاف وبده دواء يهدي السعال ويخففه، علما إنه السعال عنده ما بيزيد بالليل. كيف ممكن أقدر أساعده؟ بما إنه السعال ما بيزيد عنده بالليل فبنعطيه من تركيبة البيتوميريت أو الدكستروميثورفان فقط، مثل دواء السينيكود والسولوماكس والرابيكود والدرايكود. الحالة الخامسة واللي هي مريضة حامل أجت على الصيدلية بتعاني من سعال جاف. كيف ممكن أساعدها؟ دايما المرأة الحامل اللي بتعاني من سعال جاف فقط بنصرف لها دواء بيحتوي على البيتوميرات فقط، مثل دواء السينيكود والسولوماكس والرابيكود والدرايكود. والحالة اللي بعدها هي الحالة الأخيرة من السعال الجاف، واللي هي مريضة أجت على الصيدلية بتعاني من سعال جاف وبدها دواء شراب بيحتوي على مواد طبيعية فقط. فأنا شو ممكن إني أصرف لها؟ بهاي الحالة بصرف لها دواء بيحتوي فقط على مواد طبيعية، مثل دواء السوذكس والدايلاتس والهانيكاف والبيكاف. وهيك بيكون شرح أغلب الحالات اللي بتيجي للسعال الجاف. وهسه رح نبلش بحالات السعال الرطب. أول حالة من حالات السعال الرطب واللي هي مريضة أو مريض إجا على الصيدلية بيعاني من تراكب البلغم في الصدر ولا يستطيع إخراجه بسبب اللزوجة العالية. بهاي الحالة شو ممكن إني أصرف له؟ كونه بهاي الحالة يوجد تراكم بلغم شديد في الصدر وما بستطيع إخراجه بسبب اللزوجة العالية، فبنصرف له مذيب للبلغم لحتى يسهل خروجه، مثل البروموهكسان أو الأمبروكسل. البروموهكسان مثل الميكولايت والرياكسين، والأمبروكسل مثل فلوبيرين والأمبلور والموكسلفان والميكورام. ثاني حالة من السعال الرطب واللي هي مريض بيعاني من سعال رطب وبيعاني من وجود بلغم بالحلق وليس بالصدر. كيف ممكن إني أساعده؟ هسا إذا كانت حالة خفيفة مثل هيك بصرف له دواء طارد للبلغم وليس مذيب للبلغم، مثل الميكونيكس.
الحالة الثالثة من حالات السعال الرطب واللي هي مريض بيعاني من سعال رطب وبيعاني من حساسية واحتقان. شو ممكن إني أصرف له بهاي الحالة؟ دواء بيحتوي على تركيبة الجوافنسين، وبرضه بيحتوي على تركيبة التريبروليدين، وطبعا لازم يحتوي على تركيبة البسيودوفيدرين، مثل دواء اليونيفيد إكسبكتورانت والترايفيد إكسبكتورانت. وللحالة اللي قبل الأخيرة من حالات السعال الرطب اللي هي مريض بيعاني من سعال رطب وبده دواء بيحتوي على مواد طبيعية فقط للعلاج. شو ممكن إني أصرف له بهاي الحالة؟ راح أصرف له مثل دواء البروسبان والليبيلاب والآي في والهيلكس والآيفيلكس والجوسبان والدايفي والدايلاميك، وبرضه كمان مثل البرونكير والهيديرال والزيكوف. والحالة الأخيرة من حالات السعال الرطب اللي هي مريضة حامل بتعاني من سعال رطب. كيف ممكن إني أقدر أساعدها؟ شو راح أصرف لها؟ بصرف لها فقط دواء البروسبان أو دواء البرونكير، وطبعا باستشارة طبيبها المختص. وهيك بيكون انشرح أغلب حالات السعال الرطب والسعال الجاف. جرعة دواء السعال لطفل من عمر 0 لعمر سنة بتحدد حسب استشارة الطبيب، والجرعة لطفل من عمر سنة لعمر 2.5 بتكون 2.5 مل 3 مرات في اليوم. وجرعة الدواء لطفل فوق العمر 2.5 لعمر 5 سنوات بتكون 5 مل 3 مرات في اليوم. والجرعة من عمر 5 سنين لعمر 10 سنوات 8 مل 3 مرات باليوم. والجرعة ل10 سنين فما فوق بتكون 10 مل 3 مرات في اليوم. طبعا لازم نكون عارفين إنه أدوية الشراب جميعها فقط استخدامها خلال 7 أيام، بعد 7 أيام من فتحها العلبة بتنكب لأنها بتخرب. وبرضه ممنوع لمريض السكري لأنها بترفع نسبة السكر في الدم.